عمرك شفت حد طالع لايف مع جثث ميتة في مشرحة؟ أنا عملت كده وأنا شغال في مشرحة زينهم. وقبل ما تقول عليا بتاع دجل وأعمال سفلية وكلام من ده، اسمعني الأول. أنا اسمي هاني وشغال دكتور تشريح في مشرحة زينهم. مشرحة زينهم حد طالع لايف مع جثث مشرحة زينهم. طب ليه أنا عملت كده؟ هقولك. أنا بلوجر مشهور على الفيس واليوتيوب والتيك توك، وبرضه دكتور شاطر، بس حابب الشغلانة دي وهوسي بيها وصلني لكده إني أقلع الجثث الملايات وأطلع بيهم لايف. جاتلي الفكرة من واحد صاحبي، قال لي يا هاني، مادام انت مكسر الدنيا على التيك توك، ما تستغل الفرصة وتدخل تلاجة الأموات وتتصور معاهم وتطلع لايف يا عمنا. دي هتنقلك نقلة بنت لذينة، ترند جديد يا معلم، ومبروك عليك مقدما. بعد ما قال لي كده بدأت أفكر فيها شوية، لكن برضو أنا مش عايز مشاكل في شغلي. لكن إيه المانع لو انتهزت مرة الفرصة وعملت كده؟ اليوم اللي بعده صحيت على مكالمة غريبة. المكالمة كانت على الساعة 6 الصبح من مدير المشرحة الدكتور رشدي، وقال لي جملة واحدة بس: هاني، تعالى المشرحة بسرعة دلوقتي حالا. قلت له ليه يا دكتور، في حاجة ولا ايه؟ قال لي بقولك تعالى بسرعة، في حالة جديدة دخلت المشرحة والدنيا مقلوبة عليها. قال لي كده وقفل. بدون تفكير لبست هدومي وطلعت بسرعة على المستشفى، وهناك لقيت الدكتورة عبير ومعاها الدكتور رشدي، وهما واقفين بيتكلموا مع ضابط برتبة مقدم. وأول ما قربت عليهم شاور عليا الدكتور رشدي وقال لي الضابط أهو جه الدكتور هاني. ما تقلقش يا سيادة المقدم، الدكتور هاني هيعمل تقارير مفصل عن الحالة، وأكيد هيعرف سبب الوفاة. قال له المقدم أتمنى فعلا كده، انت ما تعرفش القتيل ده يبقى ابن مين؟ السوشيال ميديا مقلوبة يا باشا، هي والصحافة بيدوروا على أي كلمتين يكتبوهم، وكله عايز يركب الترند على قفا المرحوم ويألف كلام من دماغه ويلبسنا احنا. قال له كده ومشى وسابني مع الدكتور رشدي، اللي بمجرد ما مشى المقدم قال لي هاني، في حالة جديدة زي ما قلت لك، واحد كب على نفسه بنزين وولع في نفسه. قلت له طب ودي فيها ايه؟ قال لي فيها مصيبة، الواد ده يبقى ابن رجل أعمال تقيل جدا في البلد، والراجل شاكك إن ابنه اتقتل. المشكلة مش في كده بس، المشكلة كمان إن الواد نفسه كان تيك توكر مشهور، يعني حتى الفانز بتوعه كمان عايزين يعرفوا الحقيقة. والدكتور قال لي عايز تقرير مفصل عن اللي حصل للواد ده، عايزك تجيب لي سبب الموت الحقيقي. لما قال لي كده قلت له ما تقلقش يا دكتور، اعتبر الموضوع خلصان. قلت له كده ودخلت بعدها على غرفة التشريح وبدأت أشوف شغلي. المشكلة إني لما شلت الملاية من على الجثة اترعبت. جسمه كان كله محروق بطريقة فظيعة، مش بس جسمه، وشه كمان كان محروق بطريقة أبشع، كأن الجثة كانت في جهنم ورجعت منها تاني على المشرحة. عينيه كانت باظة لبره وكان شكلها مرعب جدا، كان كأنه كان شايف شيطان قبل ما يموت. على العموم أنا ياما شرحت جثث، صحيح ما كانوش بالحالة دي، لكن على الأقل ده خلاني أعرف أتماسك شوية. لما سحبت المشرط على جسمه وبدأت أشرح الجثة لاحظت حاجتين في منتهى الغرابة. في شعرة طويلة كانت على بقه،
شكلها عجيب. ولما سحبتها بالملقاط وبدأت أشوفها تحت الميكروسكوب اكتشفت إن الشعراية دي مستحيل تكون لبني آدم. هتقولي ممكن تكون لحيوان مثلا؟ هقولك ولا حتى شعر الحيوان، ده شيء عامل زي ما يكون فرو، بس في نفس الوقت هو مش فرو برضه. شعراية ملمسها غريب جدا وطويلة جدا ولونها اسود جدا. والحاجة التانية بقى المرعبة ان جسم القتيل كان مليان وشوم وطلاسم كتير، والاعجب من كده ان جسمه كان مليان كدمات زرقاء كل حتة في جسمه حرفيا ما عدا الوشوم. والوشوم نفسها ما كانش لونها لون حبر عادي، كانت محروقة بشكل فظيع لدرجة ان لونها اختلف عن لون الجسم بكتير. المفاجأة بقى لما كملت التشريح للآخر عرفت مفاجأة كبيرة. سبب الوفاة مش الحرق. الحرق كان تقريبا تم في الساعة 6:30 الصبح، لكن سبب الوفاة الحقيقي هو تعاطي مخدر الفورمالين بكمية كبيرة جدا. القتيل اتحقن بالمادة دي قبل الحرق بنص ساعة بس، وده كان سبب الوفاة. كتبت ده في التقرير ورحت بيه على الدكتور رشدي وقلت له اتفضل. قال لي ايه؟ طمني. قلت له مفاجأة هتقلب الدنيا كلها. المرحوم في حد حقنه بمادة الفورمالين قبل ما يحرقه بنص ساعة بس، يعني اتقتل يا باشا، واللي قتله حرقه علشان يلغوش على الجريمة ويشتت الشرطة. قال لي ازاي؟ اذا كان بمعاينة مسرح الجريمة البوليس اكتشف ان مفيش لحد دخل ولا خرج الشقة غير القتيل نفسه، وغير كده الابواب والشبابيك كلها سليمة ومفيش ولا خدش واحد عليها، ولا حتى المكان فيه بصمات غير بصماته هو. قلت له يمكن اللي قتله يعرفه اصلا وقابله بره في مكان بعيد عن الشقة. وسيبك من ده كله، في بلوى تانية. انا لقيت على بق القتيل شعرة شكلها ولونها غريب. قلت له هي لا البني ادم ولا الحيوان. قال لي امال العفريت؟ قلت له الله اعلم، انا وديت الشعرة للمعمل الجنائي يحللها ويعرفنا ايه ده بالظبط. الا قول لي هو القتيل ده كان محتواه ايه على التيك توك؟ قال لي اكتب بنفسك وشوف وانت تعرف. لما قال لي كده استغربت جدا ودخلت على التيك توك وكتبت اسم القتيل، واللي ظهر لي كان شيء مرعب جدا. لقيت لي فيديوهات وهو قالع فيها ملط ودهن جسمه بسوائل غريبة لونها احمر في ازرق، وبيردد وهو بيدهن جسمه تراتيل غريبة، وبيقسم بأسماء ملوك الجن السفلي وبيسجد لهم. بعد ما كان بيعمل كده كان بيعمل بول على نفسه وبيجيب حاجة شبه البراز ويدهنها على جسمه ويصلي عكس اتجاه القبلة على نجمة خماسية كبيرة مرسومة على الأرض. في فيديوهات تانية كان بيبقى قاعد فيها مع ناس لابسة اسود في اسود ومتلسمين وقاعدين جنب بعض حوالين نجمة خماسية برضو جواها مبخرة عمالة تطلع دخان بيردد برضو تراتيل وطلاسم غريبة. وكان مكتوب تحت الفيديوهات دي طرق ممارسة الجلسات الروحانية قبل الخلوة الكبرى. بعد ما شفت الكلام ده قلت للدكتور ده كان مشعوذ يا باشا. قال لي عرفت ليه بقى القضية دي عاملة قلبان على السوشيال ميديا؟ قلت له لا حول ولا قوة إلا بالله، أنا بدأت أتوغوش. طب خلتني أشرحها ليه بس؟ قال لي يا عمي دي جثة زي أي حتة جثة بتجيلنا، روح يا راجل على البيت خد لك دش سخن ونام. رجعت فعلا على البيت ونمت في اليوم ده. اليوم اللي بعده أنا كنت أجازة، بس بدأت فكرة البث المباشر بتاعة الجثث
تلعب في دماغي. عشان كده خرجت من البيت ورحت المشرحة، وقبل ما اوصل لغرفة التشريح قابلت عبير. اول ما شافتني قالت لي انت مش اجازة النهاردة؟ قلت لها وانا بضحك انا قلت اجي اشقر على الجثث اشوفهم فطروا ولا لسه. قالت لي لا بجد جيت ليه؟ قلت لها ولا حاجة، عايز اشوف ايه الجديد في موضوع قتيل امبارح ده، عايز اشوف اخرة التطورات ايه. قالت لي وماله، مكانك برضو يا دكتور. قالت لي كده ومشيت من قدامي، ولما جيت اخش الغرفة قالت لي من بعيد بس ابقى خد بالك يا هنونة. قالت لي كده ومشيت من قدامي خالص. ما كنتش عارف هي قالت لي كده ليه وايه هنونة دي. للأسف الاستروكس بيعمل اكتر من كده. قلت لها ما تلاغيش الواد طارق بربور ده، اهو صرصرها بمادة لو عرفها اوبنهايمر كان رماها على اليابان من زمان. دخلت فعلا أوضة التشريح وفتحت الأدراج بتاعة التلاجات كلها، وطلعت الجثث وشلت الملايات من عليها، وبعدها فتحت التليفون بتاعي ودخلت على التيك توك وفتحت لايف وقلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور هاني، ومن غير هري كتير انتوا عارفين أنا فين دلوقتي. أنا في أوضة التشريح بتاعة الجثث. أيوة، أنا في مشرحة زينهم، ودي أوضة التشريح بتاعة الموتى. هنفتح بث مباشر وأوريكم الجثث كلها جثة جثة. يلا بقى اكسبلور ولايك وكومنت يا فانزاتي. ايه مالكم عاملين ايموشن رعب ليه؟ انتوا لسه شفتوا حاجة؟ ده احنا لسه ما دخلناش على الجد، اللي جاي مفهوش هزار خالص. وصلوا اللايف ده ل10,000 داعم. وانا فاتح اللايف وبقرا التعليقات لاحظت تعليق غريب، قال لي انت بتشتغلنا يا عم هاني ولا ايه؟ الجثث بتتحرك وراك. رديت عليه وقلت له ولا انا مش سيدة زينب يالا، جثث مين اللي بتتحرك ورايا؟ بلاش شغل المزاولات دي. فجأة لقيت التعليقات كلها بتقولي الحق الجثث بتتحرك فعلا. انت بتشتغلنا يا عم هاني ولا دي حقيقة ولا ايه اللي بيحصل؟ من كتر ما التعليقات اللي من النوع ده كترت بدأت أقلق وأخاف. بصيت ورايا فعلا، ويا ريتني ما بصيت. في اللحظة دي أنا قلبي وقع في رجليا. لقيت الجثث كلها قاعدة مربعة على الترابيزات ووشوشهم بتتحرك ناحيتي وبتبصلي بغضب وكره شديد. ما قدرتش استحمل المنظر ده، رجعت لورا من كتر الرعب وصرخت بصوت عالي جدا خلى الناس كلها في المشرحة تسمعني. وفجأة وقعت من طولي وأغمى عليا. لما فقت لقيت نفسي في مكتب الدكتور رشدي، والدكتور رشدي نفسه قاعد قدامي وجنبه عبير. لقيت الدكتور رشدي بيبصلي بنظرات كلها غضب، فعرفت اللي حصل. أكيد عرفوا إني فتحت لايف في أوضة التشريح من وراهم، وأنا أصلا اليوم ده أجازة. لكن يا ترى شافوا اللي شفته؟ قلت له أنا ما كانش قصدي والله، أنا كنت هفتح بث مباشر 5 دقايق بس وهقفل تاني على طول. قال لي بث مباشر إيه؟ قلت له اللايف اللي كنت فاتحه على التيك توك. قال لي أنت ما فتحتش لايف أساسا. قلت له أمال إيه اللي حصل؟ هنا عبير اتدخلت وقالت لي أنت إيه اللي جابك النهاردة يا هاني؟ قلت لها إيه اللي جابني؟ ما أنا قلتلك من ساعة أنا جيت هنا ليه؟ مش قابلتيني على باب الأوضة وقعدت أهزر معاكي؟ لما قلت لها كده بصت لي باستغراب وقالت لي أنا قعدت أهزر معاك؟ أنا أول مرة أشوفك النهاردة دلوقتي أساسا. أنا كنت أجازة ولسه نازلة الشيفت من نص ساعة. لما قالت لي كده كدبتها وكنت هتخانق معاها، لكن دكتور رشدي هداني وقال لي
هاني اهدى، انا هوريك حاجة كده غريبة شوية. قال لي كده وطلع تليفونه ووراني من عليه تسجيل كاميرات المراقبة. وأول ما شفت التسجيل اترعبت. لقيت نفسي واقف قدام باب أوضة التشريح وعمال أتكلم مع شخص مش موجود. كنت عمال أكلم نفسي، وبعدها دخلت الأوضة وقفلت على نفسي وقعدت أصرخ وأكسر. وبعدها دخلت الأوضة وقفلت على نفسي وقعدت أصرخ جامد وأكسر في كل حاجة في الأوضة. وبعدها رحت ناحية كاميرا المراقبة اللي فوق وقعدت أضحك قدامها ضحكات مجنونة. وبعدها صرخت صرخة عالية جدا، وبعد كده أغمى عليا. بعد ما وراني الفيديو قال لي تقدر تفسر لي ايه اللي انا شايفه ده؟ ما كنتش مصدق اللي شفته وما كنتش عارف ارد اقول ايه، لكن هو قال لي هاني ارجع البيت وارتاح النهارده، انت ما كنتش كده، انت الظاهر قضية الواد ده اثرت على مخك. انا بطلب منك ترجع البيت وترتاح، ولما تحس انك كويس تعال ارجع الشغل. بعد الكلام اللي هو قاله ده ما قدرتش اقول كلام تاني، عشان كده اخدت بعضي وركبت عربيتي، وكان المفروض ارجع البيت، لكن كان جوايا فضول اعرف حاجة. رحت المسرح الجريمة نفسه، رحت شقة القتيل، قلت يمكن اعرف حاجة، معلومة كده ولا كده، او معلومة من اهل القتيل نفسه. لكن بمجرد ما قربت من العمارة لقيت بواب العمارة قال لي أستاذ هاني، أخيرا جيت، ده أنا مستنيك من زمان. قلت له هو مين ده اللي مستنيني؟ قال لي عماد قبل ما يموت قال لي هيجي لك واحد اسمه هاني، ووصف لي شكلك بالظبط ووراني صورتك كمان، وقال لي لما اموت هيجي لك الشخص ده واديله الفلاشة دي. قال لي كده واداني الفلاشة فعلا. اخدتها منه وجيت اقول له هو عرفني منين وايه الفلاشة دي؟ ما ردش عليا وسابني ومشى. رجعت البيت ساعتها ووصلت الفلاشة على اللابتوب بتاعي، وكان في الفلاشة دي فيديو. الفيديو ده كان فيه القتيل نفسه، كان واقف في نص الأوضة وبيقول لي هاني، عارف إنك هتيجي، بس ساعتها هكون ميت. أنا عايز أقولك حاجة مهمة، الدور الجاي عليك. اللي عمل فيا كده واللي هيعمل فيك كده هو أقرب حد ليا وليك. عايز إشارة؟ لابس في إيده خاتم عليه نجمة داوود، دور عليه يا هاني، لأنك لما دورتش عليه هيدور عليك، وساعتها أنا وإنت هنبقى في نفس التربة. قال لي كده وبعدها الفيديو انتهى. ما كنتش فاهم حاجة، وبعدها بثواني لقيت اتصال من الدكتور رشدي بيطلب مني ان اروح المشرحة حالا. وفعلا رحت عشان الاقيه قاعد مع عبير وجنبهم هما الاتنين نفس المقدم. اول ما قربت منهم لقيت عبير بتعيط جامد، فسألت الدكتور رشدي وقلت له في ايه عبير مالها؟ رد عليا المقدم وقال لي عبير جالها تهديد بالقتل، القاتل بعت لها رسالة بيقول لها انه هيقتلها هي النهاردة، وممكن ما يعملش كده بس تحت شرط واحد بس. قال لي انك تفتح لايف النهاردة الساعة 10 وتقتل نفسك فيه. لما قال لي كده قعدت اضحك واقول له يعني عشان تنقذوا عبير اغز نفسي؟ انتوا مجانين. قال لي اهدى، احنا فكرنا في فكرة كده هتخلينا ننقذك وننقذ عبير ونقبض في نفس الوقت على القاتل ده. قلت له ايه هي بقى الفكرة العظيمة دي؟ قال لي اتفقت انا والدكتور رشدي ان احنا هنخبي عبير
عنده في البيت من غير ما القاتل يعرف، ونحط واحدة تانية مكانها تكون شبهها بالظبط، وقبل ما تروح البيت تبدل معاها لبسها، وانت تفتح لايف عادي وتقعد تتكلم وتحرق وقت. فيروح القاتل على بيت عبير، وهنا احنا هنقبض عليه. وزاد التأكيد كمان هنبدل العربيات علشان نشتت المجرم، يعني هتركب عربية رشدي وهو هيركب عربيتك. قلت له طب لو الخطة فشلت؟ الدكتور رشدي هنا قاطعني وقال لي مش هتفشل يا هاني، سيادة المقدم ما بيلعبش، هيقبض على القاتل ده يعني هيقبض عليه. قال لي كده، وقعدوا هما الاتنين يقنعوني لحد ما وافقت على الفكرة. بدلت فعلا العربية مع الدكتور، ولما ركبت عربية الدكتور رشدي أول قرار خدته إني أرجع على البيت. ومع رجوعي على البيت قلت هدي نفسي شوية وافتح الراديو اللي في العربية اسمع لي حاجة يمكن تكون آخر غنوة اسمعها. العربية كانت قديمة قوي ومش عارف فين الراديو أساسا، وأنا بدور على الراديو فتحت تابلو العربية، وهنا لقيت المفاجأة. لقيت فيها خاتم أزرق عليه نجمة داوود. قعدت أفكر شوية وبعديها صرخت بصوت عالي وقلت معقولة القاتل هو الدكتور نفسه؟ اتصلت بسرعة بالمقدم عصام وقلت له كل حاجة، واخدت عربيتي ورجعت بسرعة أنا وهو على بيت الدكتور رشدي. وبمجرد ما وصلنا البيت المقدم كسر الباب. بعدها دخلنا الشقة بسرعة، ولما دخلنا لقينا مفاجأة تانية. لقينا الدكتور رشدي شكله غريب، شكله شبه الشياطين بالظبط، وعريان خالص، وعلى ظهره شعر كتير شبه الغوريلا، وقدامه مراية عليها طلاسم غريبة والتعاويذ، وقدامه بالظبط نجمة خماسية كبيرة مرسومة بالدم، وجوه النجمة دي عبير. أيوة عبير، كان تقريبا مغمى عليها ومغروز في كل طرف من أطرافها سكاكين عليها طلاسم، وجسمها كله غرقان دم. أول ما قربت منه لبست الخاتم في إيدي، وهنا أنا لقيته اترعب جامد ورجع لورا وقعد يصرخ بصوت عالي. وفي اللحظة دي أنا ضربت بقوة في وشه بإيدي اللي فيها الخاتم، ومع ضربتي رجع لورا ووقع على الأرض وأغمى عليه. وفي اللحظة دي هجم المقدم عليه وكتفه من إيده ورجليه، وباقي العساكر شالوا عبير من الدايرة وراحوا ودوها على الإسعاف. إما فأنا رحت في مكان تاني خالص. أنا سبت البيت ورحت على أقرب تراب، فتحت التيك توك بتاعي وطلعت لايف من تاني. أنا هاني التابع الجديد، الخاتم اختار واحد جديد، واحد بيبجل الشيطان ومش هيسمع كلام حد غيره. كل اللي ليه مني السمع والطاعة. بينا ندخل المقابر يا فنزاتي، بينا نفك الأكفان ونمارس الخلوة معاهم. جاهزين؟ يلا بينا.